يلا امشوا يلا. يا الله يا الله. ان شاء الله. تعالوا وقفوا، خلوا الطوس. شوف، اليوم ما عندنا شغل هواي ابد. عندنا بس نطبق نطبق ونروح، لان خابرنا بالبيت قال جيب عمال، قلت له ما راح اجيب عمال، راح اجيب اخواني يشتغلون وياي. ان شاء الله. هم نعطيكم كل واحد 5000، هم نروح من وقت. يلا. شو اريد من عندكم؟ شنو؟ تشتغلون بسرعة حتى نحن من وقت. يلا. إن شاء الله. خوش؟ هسه نروح نقلب طابق. يلا. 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 يلا على ما صفت. يلا بسرعة يلا. يلا بسرعة. اقول لك حمود يصفط له وانا انقل. يلا هاي هي. يلا. يلا تعال شيل انا صفت لك. يلا. اقول لك حمودي خلنا اصفط لك وانت شيل. ها تعبت؟ لا ما تعبت يا ابي 5000، بس انت لازم تساعدني. انا ما اشيل. لا يلا شيل. يلا يلا صفت يلا. هاك شيل ذني. انا ما اقدر. قواهم الله. لو حيل اخوي. والله حلال. يعافي يعافي، خوش مشتغلين. بس بدنا نضل عندكم؟ اي بس لانه خلصنا هسه. من تخلصوا بدنا نشوف تنقلوا هاي الوساخه كلها، تنقلوها تطلعونها برا. هاي. ان شاء الله. خوش؟ يلا انا راح اروح اجيب لكم ريوق واجي. يلا. خوش؟ طيب. يلا الله وياك. الله ياك. اقول لك احنا تعبنا، خلينا نقوم نستراح شوية. والله. هو ما دام هو ما يحس بينا. يلا. يلا. تعال تعال. خوك كربنا طيح حبه من الصبح. اي والله. غير هو طلعنا على مود نتعلم، وهاي هي فرصة بعد، هم ماكو مدرسة، خلينا نطلع وياه نتونس. طيب شنو نتونس؟ جايبنا نشتغل. هذا البيت كبره هسه راح يكرمنا مرة ثانية بغير شغلة. اي والله هذا البيت ايش كبره جابنا له. اقول لك ليش ما نقوم ندور بالكلينيك لنا شغلة بيها خير. والله على ما يجي ريوق. يلا. يلا. شي خلينا نلقى نشوف شي. هذا المفتاح. والله. هذا دور بكتاب لك لقيت هذا. هذا شنو ناسين العمال؟ اي. يلا خلينا نضم الاخوي من يجي. يلا هناك خليك. يلا طلعنا خلينا نشوف هناك الدور. اقول لك بس هاي الغرفة ما دورناها. يا اخوي هو ايش تدور بي غير بيت مهجور؟ بس هاي النقرة خلينا نشوفها. لا لا اخوي ولي. لا لا بس هاي يلا. خلاص. عندنا جهاز. هو كان صدق جهاز. اقول لك يلا امشي امشي خلينا هناك نشوف لا يجينا اخوي. بابا اعطيني خلينا نشوفه. اشوفه. اقول لك هذا بيرامس بس اسال ما يدق صاحبي وراجع عليه. كم تفضل هسه نبيع حتى لو 50,000 ونحصلنا كل واحد 25. صدق اخوي هنا هدفنا. اقول لك وذاك الظن شلون شاف؟ شوف انا اقوم اضمه، بس اذا اجيب طار اخوي اكتلك. يلا روح شنو انا يلا؟ ما ادري. شنو امشي يلا؟ لا يجي اخوي هسه قال ما يشتغل. السلام عليكم. عليكم السلام، حياك الله اخوي. شلونك؟ استريح هلا بيك، امرني حياك الله. جهاز ضايع عندي قبل فترة هيك 3 ايام، ما ادري البيت ضايع عندي بالشغل، ما جاك واحد مثلا على الجهاز. زين اخوي جهازك شنو مواصفاته؟ اخوي الجهاز جالكسي اسود. اخوي انا بخدمتك، اي شيء يجيني هيك جهاز هيك مواصفات راح ادق لك تليفون. يمك يوم يومين 3 عادي. اعطيني رقمك. انا ما عندي رقم، انا صراحة اعطيك رقم البيت. يلا ماشي. 0780 0780 32. يلا يا وليد، يلا بس هذا صوت الطموح اروح، يلا تعال. يلا وش يلا راح اطلع قدامكم. يلا. يلا حتى اعطيكم يومين. يلا كان. اقول لك اخونا راح يروح هسه البيت. ايه. يطلع احنا نطلع وراه قبل نروح اقرب محل اجهزة حتى نبيع الجهاز. يلا وين نروح نبيعه ونقاسم. يلا خلينا نودي هذه. يلا بسرعة بسرعة. شيل شيل. شو القضية؟ جناب جناب. يلا امشوا. شو عندكم انتم اليوم؟ شو تسولفون؟ لا سولف على اليوم وياك شو ما عندنا. ما عندكم شيء؟ لا ما عندنا شيء. يلا اليوم البيت اعطيكم اياها. يلا. يلا تاخرنا. مشينا. تعبنا اليوم. ليش تعبنا؟ اقول لك احنا ما راح نروح وياك. وين ما تروحون وياي؟ راح نروح يم جماعتنا. ولكم امشوا السبحوس ترى شو القضية؟ لا شوي ونجيب شغلك. لا يلا خوش، خلنا نوصل الله كريم. يلا. انا مشتكي. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا حبيبي. عمي عندنا جهاز للبيع. اي عمي، بس هو هذا الجهاز مال من؟ مالتك مالت اخوك؟ مال ابوي، محتاج ونريد نجيب له علاج بيه. عمي بيش رايد هذا جهازك انت؟ عمي رايدينه ب50. ما جهازك زين، يعني مواصفاته زينه، يسوى اكثر من 50. عمي شي ابوي مريض. زين، تقدر تفتح لي الرمز مالته؟ لا عمي ناسين، احنا ما نعرف الرمز. زين عمي، انا شلون اعرف هذا الجهاز مالتكم يعني؟ عمي تشتريه، اذا ما اشتريه تعطينا اياه. زين خويا، جهازك شنو مواصفاته؟ خويا الجهاز جالكسي اسود. بس 1 1 1 1. افتح الجهاز. عمو، هذا الجهاز مال ولد قبل فترة اجاني وقال لي جهازه ضايع وطانا حتى الرمز مالته. انتم ليش هيك تسوون؟ هسه انا تدري اقدر اخذكم واسلمكم للشرطة؟ انت ايش عرفت من هذا الجهاز مال واحد مقتول، مال واحد جهازه ضايع ومسوي مشكلة؟ انتم غير هذا لقيت هذا الجهاز، اخذه لاخوك الكبير، لابوك، لامك، قل هذا الجهاز لقيته، ليش تجي تبيعه؟ انا هسه ما راح احاسبكم، انا اعرف اخوك الكبير انت وياه، فما راح اقول لهم، بس مرة الثانية اذا عدتوها راح اقول لهم. okay؟ يلا قوموا طلعوا. يلا. خلنا خابر الولد يجي ياخذ جهازه. الو. حبيبي معتز، شلونك؟ الله يوفقك، اخوي الجهاز لقيته. انت ما لك علاقة بي، منو جاب؟ تعال، هلا بيك جاي، هلا بيك. يلا حبيبي.